ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. عباد الله، اتقوا الله تعالى واجتهدوا في صلاح قلوبكم وأعمالكم، واعلموا أن الصلاة شأنها عظيم وأن تعظيم قدرها من علامات الإيمان، ولذلك أمر الله بإقامتها ونهى عن التساهل في شأنها، وتوعد من ضيع حقوقها المفروضة بالعذاب الشديد، فقال سبحانه: فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. فتوعد هؤلاء المصلين بويل، وويل كلمة وعيد تتكرر في القرآن كثيرا، والمقصود منها الوعيد الشديد على هؤلاء الذين هم عن صلاتهم ساهون. فأخبر الله تعالى أنهم يصلون، سواء كانوا يصلون مع الناس أو أفرادا، لكنهم عن صلاتهم ساهون، لأن السهو عن الصلاة هو الذي يستحق صاحب الذنب والنوم، بخلاف السهو في الصلاة فإنه يقع من كل أحد. ولهذا وقع السهو من رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهو أشد الناس إقبالا على صلاته. والسهو عن الصلاة يا عباد الله يكون في أمور: أولها عدم إقامة شروطها وما فرض الله فيها على عباده، كمن يصلي وطهارته ناقصة، أو يتيمم مع وجود الماء والقدرة عليه، أو لا يطمئن في صلاته فلا يتم الركوع والسجود، أو ينقض الصلاة نقرا. فثبت في الصحيحين أن رجلا دخل المسجد وصلى، فلما فرغ من صلاته قال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: ارجع فصل فإنك لم تصلي. وكان سبب ذلك هو ترك الطمأنينة في الصلاة. ولذلك قال أبو هريرة رضي الله عنه: إن الرجل لا يصلي 60 سنة ما تقبل له صلاة، لعله يتم الركوع ولا يتم السجود، ويتم السجود ولا يتم الركوع. ورأى حذيفة بن اليمان رضي الله عنه رجلا قد خفف في الصلاة، فقال له: منذ كم هذه صلاة؟ قال: منذ 40 سنة. قال: ما صليت منذ 40 سنة. فيا عباد الله، اتق الله في صلاتك واحذر من مبطلاتها، وتعلم كيف تؤديها، ولا تتساهل في ذلك، فإنه يلاحظ على بعض المصلين التساهل في صلاتهم، مع العلم أن تعلم أحكامها سهل ولله الحمد، خصوصا في زماننا هذا مع توفر سبل العلم. فلو أن الرجل في بيته مع زوجته وأولاده إذا اجتمعوا خصصوا شيئا من وقتهم لتعلم صفة الصلاة وغيرها مما يجب على المسلم، وهكذا لو فعله الشخص مع جلسائه وزملائه بدلا من ضياع الوقت فيما لا يفيد. وهكذا التعلم، وهكذا المعلم مع طلابه في حصص الفراغ، فإن ذلك من أعظم صور التعاون على البر والتقوى الذي أمرنا الله به. الثاني فيما يتعلق بالسهو عن الصلاة تأخيرها عن وقتها. قال سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه في تفسير قوله تعالى: الذين هم عن صلاتهم ساهون، هو تأخيرها عن وقتها، كمن يصلي الفجر بعد طلوع الشمس، أو العصر بعد غروب الشمس، أو العشاء بعد منتصف الليل. ويكثر هذا عند بعض المصلين في صلاتي الفجر والعصر مع العصر. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم في شأن هاتين الصلاتين: من صلى الفردين دخل الجنة. وبعض النساء يتساهلن في صلاة العشاء عندما تكون هناك مناسبة، ويؤخرن العشاء إلى حين عودتهن، ولا يصلينها
إلا بعد منتصف الليل، فيجب تنبيههن على ذلك. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون، أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، الثالث فيما يتعلق بالسهو عن الصلاة وعدم الإخلاص فيها، كمن يصلي خوفا من ذم الناس أو مجاملة أو رجاء مدح الآخرين أو مصلحة يرجو منهم أو غير ذلك من المقاصد، نعوذ بالله من ذلك. وهذا الصنف من المصلين يفتضح أمره على رؤوس الأشهاد يوم القيامة، كما في تفسير قوله تعالى: يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون، خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون، حيث قال النبي صلى الله عليه وسلم في تفسير هذه الآية: فيسجد له كل مؤمن، ويبقى من كان يسجد رياء وسمعا، فيذهب كيما يسجد فيعود ظهره طبقا واحدا. فاتقوا الله أيها المؤمنون، وأخلصوا لله نياتكم، وقوموا على السنة أعمالكم، فإنه لا يقبل من الأعمال إلا ما كان خالصا لله عز وجل وموافقا لسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وفقهنا في دينك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أصلح قلوبنا وأعمالنا وأحوالنا، واستعملنا في طاعتك وأحسن لنا الختام. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم احفظنا بالإسلام القائمين، واحفظنا بالإسلام الفاعلين، واحفظنا بالإسلام الراحلين، ولا تشمت بنا أعداء ولا حاسدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، واحمي حوزة الدين، وانصر عبادك الموحدين في كل مكان. اللهم أصلح أحوال المسلمين حكاما ومحكومين. اللهم أنزل على المسلمين رحمة عامة وهداية عامة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجمع كلمة المسلمين على الكتاب والسنة، واجعلهم يدا واحدة على من سواهم، ولا تجعل لعدوهم منة عليهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين وأصلح ذات بينهم، واهدهم سبل السلام، ونجهم من الظلمات إلى النور، وانصرهم على عدوك وعدوهم يا قوي يا عزيز. اللهم احقن دماء المسلمين، اللهم احقن دماء المسلمين، وول عليهم ديارهم، واجعل ولايتهم في من خافك واتبع رضاك يا ذا الجلال والاكرام. اللهم ارهم الحق حقا وارزقهم اتباعه، وارهم الباطل باطلا وارزقهم اجتنابه. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات، انك سميع قريب مجيب الدعوات. واقم الصلاه، ان الصلاه تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله اكبر، والله يعلم ما تصنعون.